البنات، ان شاء الله نهاركم زين. بربي باش نحكي لكم على هالغريبه اللي صارت لي في ثنيه من ثنيه، و sans citer les noms، sans citer les noms، على خاطر القانون تو ياخذ مجراه واللي عنده حق توا ياخذه. وفي جديد، اقسم بالله، اقسم برب العزه، اي عبد يغلط معايا في وجهي، انا كالعباد اللي في les commentaires انا ما تلفت لهمش، هذوك ما نحسبهمش اصلا موجودين. اقسم بالله كي يبدا من لحمي ودمي ناخذ حقي، خاطرني انا في حياتي مهلكني كان قلبي وهيك قريبي وهيك عشرة وهيك محبة، وذيك راي ام وذاك راهو صغير وذاك mineur، ما يهمنيش. تهمني كان روحي انا في جديد، كان روحي، على خاطر كي كنت هكا العباد ما تعملكش قدر وتعفس عليك وتتعدى. ثنية من ثنية دخلت في كرهبة اللي قدامي، كرهبة اللي قدامي، دخلت في كرهبة اللي قدامها. ça arrive، قدر الله وما شاء فعل، في الحديد، في المال ولا في صحة الابدان. المراة تفجعت، انا تفجعت، حتى الراجل تفجع. هبطت المراة راهي على الاول normal مفجوعه، معناتها الحقيقة كي غزرت لي رورو، عمري في حياتي انا مريت. وتقعد هي وبنتها يتكتلوا عليها، تضرب لي في الشباك بتاع الكرهبة وتقول لي انت حبيت تقتلي بنتي. و bien sûr instagrameuse مدلها في كعبة الكروتينا باش نقولها عندي مشاكل. دخلت بعضي، الكلمة خرجت، انا عندي مشاكل، نحب نفسر لها اللي انا نحس روحي حاجتي بحاجة حلوة ونحس روحي مقلقه، نحس روحي ça va pas وسامحني. وقفت لي في عندي مشاكل. يا ولدي، المراة في الشارع، في وسط الشارع، والعباد ملمده وتسمع وتتفرج، وهي تسمي فيا بالاسم روروات، تعمل هكا تتمقصص، l'instagrameuse عندها مشاكل مع راجلها تحب تقتل العباد. عندك مشاكل مع راجلك، شد دارك، انت لاباس؟ ونقول لكم البنات، يمكن يا حاولت نحس روحي انا نقصت لي شويه، انا ça va pas، مانيش قد قد، ولا العباد ياسر خايبين والعباد ياسر مش متربيين. يا انا مانيش قد قد، يا العباد هما اللي حاجة مش normal. خرجت لها من ما هبطت من الكرهبة، قلت لها تحترم نفسك، خاطر انا باش نشكي بيك على الشوهه اللي انت عملتها وال pression. كراهب من تالي واقفين، راشد يزمر لي ورايا، هي تعيط، العباد ملمومه بها، تعمل فكشوه، وبنتها وقفت لي قدام الكرهبة. انا نقول لها ابعد خن باركي على جنب، ابعد خن نقف على جنب بويا. لا تخيلي باش نهرب، وتصيح وتعايط التليفون. non حبيبتي، ماني شاده التليفون، انا ما خافش منك وما خافش لا منك لا من غيرك. كنشد التليفون ونقول شديت التليفون و ça arrive وعادي وقدر الله وما شاء فعل، وما عندك ما تعمل لي، نعملوا constat والسلام، لاباس عليك. اللغة هذيك ما تحكيش معايا، راني انسانه واصله بيا لهوني. سهيت عادي، ça arrive، normal. فما فيها متاع عندهم حساسية من les instagrameuses، instagrameuse c'est téléphone. لا حبيبتي، instagrameuse كيما العباد الكل عندها مشاكل، يتيح السكر يعلم بها ربي، تمرض، تدوخ، عندها ألف حاجة، ما عندهاش كان التليفون. جاية تعيط اهو كلهم ليش هلكهم التليفون. انت اللي هلكك التليفون، هكا انت تعرفني تتبع فيا، هكا انت اللي هلكك التليفون. تعرفني بلا انت تعرفني وتتبع في حياتي وحياتي الخاصة باش تخرج تعيط وتحكي بها. توا tu assumes كي تبدا مرت شكون، كي تبدا بنت شكون، tu assumes. خاطرني انا instagrameuse لازم هي تخرج تحكي في حياتي الخاصة وتصيح وتعيط، تعمل لي شوه قدام الناس وتحكي ها وتليفون وهلكهم تليفون، ودخلت في خدمتي ودخلت في تريبات اخرى. اش دخلك؟ اش دخلك؟ ونحب نقتلك بنتك، منين نعرفك انا ومنين نعرف بنتك ومنين نعرفكم انتم موجودين؟ غيف صار، قدر الله وما شاء فعل، انتم لاباس، احنا لاباس، وراجل لاباس، الف حمد وشكر ليك يا ربي. في الحديد، في المال ولا في صحة الابدان، عادي، كلنا تضرينا وكلنا تفجعنا، normal. فما assurance تعوض وفما assurance تخلص، وعندك حق عندي تاخذه بالقانون، بالقانون. ماكش عايشه في غابه. وقت اللي انت تهبط تعمل شوها وتلمد العباد وتسمي فيا بالاسم، ومن بعد جايتني في المركز خايفة هي وبنتها تطلعش صورتنا وهبطنا في انستغرام. اقعد ارقد على جنبك اليمين مال الليله، الليلة ارقد على جنبك اليمين، على خاطر كنت خايفة لنطلع انا صورت وكنت تعمل في الشوه وقت انت تتهجم عليا في كرهبتي. ارقد على جنبك اليمين، اما انا راني ما نهبطش، الدنيا مش سايبه على قرني باش نصورك ونهبطك في انستغرام. علاش خلصتني انت باش نهبطك في انستغرام؟ نهبطكش في انستغرام، انا نمشي نهزك للمركز باش يشوفوا الفضايح نتاعك. وبربي عايشكم اي واحد شاهد صغير ولا كبير، على خاطر. على خاطر الطامة والعامة تلمدت على الشوهه اللي عملتها لي المراة، وعلى الفضايح، وعلى الكلام اللي قالته هي وبنتها، وتهجمت عليا في كرهبتي. يفضلكم يبعث لي message ويبعث لي ال numéro نتاعو، على خاطرني باش ناخذ حقي، باش نتعلم pour une fois في حياتي ناخذ حقي من العباد تضرني، باش نتعلم pour une fois في حياتي ما عادش نسكت ونقول كلمة لا. بالحق باش نتعلم نقول لا، ما عندكش الحق تحكي معايا هكا، وما عندكش الحق تقول لي هكا. بنات، ان شاء الله نهاركم زين. حبيت نجي نقول لكم سامحوني على البارح، سامحوني على ال négativité والله.